انا شوف زهراء شو تريد، شنو التحديات اللي عندها، شنو التحديات، موتتني بتحدياتها زهراء. خلينا نشوف التحدي، تعالوا ويانا شباب. عندي تحدي. محمد، تشوف التحدي شنو هسه؟ لحد الان ما شفت التحدي. هو التحدي عبارة انه ممنوع درة تلمس اسم ال glass مالتي، ولا انا الكبار مالتي، مثلا هيجي الطبق مالته راح نشربه وتخلصون هي الفايزة. اي. شلون يعني؟ بس ممنوع، مثلا انا راح اشرب هسه، ممنوع هي بس توقفنا وتسوي جلاسات وتلمسها. واحد، اثنين، ثلاثة. ما يصير تلبسينه، شلون تطلعيها؟ ما يصير. ها، ما يصير. انا فايزة، غشاشة. okay، خلينا نخلص، خفت تقول. ليش؟ هاي وين حطيتيها؟ تعال. حلاوة التحدي. قوم مسح القاع، حط المي وعيد لنا من جديد. يلا درب احمد التحدي، واحد، اثنين، ثلاثة. والله فازت عليك. جوز. اي، ما لك علاقة، شربتهن، شنو لك علاقة؟ هي شو يعني؟ ضربة بالثاني، الواحد هيك يشرب، لا هي هيك. إيه، شو لك علاقة بابا؟ شو لك علاقة؟ والله فازت عليك، والله فازت عليك، واحد كل. شنو؟ خلينا التحدي. لا تلوتيت جات، شنو؟ خلينا نشرب واحد، خلي مالتك فوقها هي على السرعة. يلا هسه بدلن، يلا يلا حطوا مي بالاخباخه، اعطوني قلاصات الدرة، حطوا مي. واحد، اثنين، ثلاثة، جو. ها، لزمتي والله. اي، حتى لو فارغة، شنو علاقتي؟ اي، شنو علاقة؟ لزمتيه. لا والله، لا والله، اي لزمتيه، وش ليش علاقة؟ حتى لو فارغ، انت ليش لزمتيه؟ هو مو ممنوع؟ ها؟ انت ليش ما حطيت القبق مالتك شو اسمه؟ بال glass حتى ما تقدر تشرب. والفائز ويانا درة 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 درة، صاحبة الفكرة خسرت، حتى حمود فرحان. والله ما غشت، لا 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 لا، لا ما غشت. يلا بدلن. شنو بدل؟ الاخباق اعطيهن شو اسمه. okay، هاي اخر مرة. يلا. ذاك التحدي ايش الدرة؟ اي، انت شو ليش علاقة بابا؟ شو ليش علاقة؟ شربت اثنينات السوا. يلا ها، ما لك علاقة، لا هي سرعة على السرعة، لا التلوتيه. شو تشرب؟ هي تشرب دره، اشربوا على السريع وذب القبق، خوش؟ يلا. انت قلت تخسرين، قلت تطلعين سوالف تعبانة. شباب، كتبونا بالتعليقات، زهراء جاي تغش لو لا؟ جاي تغش لو لا؟ انا اقول زهراء جاي تغش. لا ايش والله. اي، العد انا العد المفروض هو اصلا ال glass ينترس، ما ينحط فيه شوية. لا والله، هو وايد. يلا. بس هذا. يلا حط ايديك من ورا، واحد. بس خلينا نقرب. عد ليش؟ لا. عند احد. كل وحده تحطهن قدامها. واحد، اثنين، انا اقول ثلاثة، يا جو. خلصت والله، درة خسرت. ليش لزمتي؟ ليش لزمتي ال glass؟ تعادل صح؟ انت شلون تلزمينه؟ والله نسيت انا. الجلاصات هاي كسرها حمودي. تعادل. يلا هاي نقطة الفوز، نقطة الفوز هاي. يلا، واحد، ايدك. 2، 3. وخلصت. ما لحقتي. إي ما لزمت. غير خلصت ذاك الاخير اللي حطيته على يدي فارغ. اوه فازت عنوني، فازت عنوني. جالسة تخلين عن فارغ القلاص. عمي هي هيك ولا سقى الشاطئ. لا هي يلا شوف انا ما لا، انا ما شوف خليني احاكيك، انا ما لي علاقة. يكتبون لنا بالتعليقات اذا غشت، بعدين ورا ما يشوفون المقطع الفيديو نسوي التحدي مرة ثانية. يكتبون لنا بالتعليقات ذره غشت لو زهراء غشت ومن الصحيح. يلا. بس انا دريت اول ما قلت 3. انا ما عليه، انا ما اعرف هاي انا هذا التحدي ما اعرفه، بس اللي اشوفه دره. كتبوا لنا بالتعليقات يا عفا يا هالفاز ويا هالغش، واحكوا حق الله، يعني مو الزهراء ولا الدرة تدافعون. خوش يلا قولي لهم. يا مش كيف التعليقات الفاز. يلا. بس انا دريت هيك انا قلت 3. انا اشوف ايه لان استخدمت اثنين ايديها، يعني قصدك؟ اي هي فازت. والله ما ادري، كتبوا لنا بالتعليقات شباب، وهسه احنا بعدين نحل المشكلة. لازم تصير ايديها وتشرب بيها. يلا بعدين يكتبونا بالتعليقات ونعيد التحدي. يلا ها هي.